ومستعبد إخوانه بثرائه، لبست له كبرا أبر على الكبر. إذا ضمني يوما وإياه محفل، رأى جانبي وعرا يزيد على الوعر. أخالفه في شكله وأجره على المنطق المنزور والنظر الشزري. وقد زادني تيها على الناس أنني أراني أغناهم وإن كنت ذا فقر. فوالله لا يبدي لساني حاجة إلى أحد حتى أغيب في قبري. فلا تطمعا في ذاك مني سوقة، ولا ملك الدنيا المحجب في القصر. فلو لم أرث فخرا لكانت صيانتي، فمي عن سؤال الناس حسبي من الفخر.